في حلقة سابقة اتكلمنا عن الميتفورمين اللي هو موجود في الصيدلية تحت اسم جلوكوفاج او سيدوفاج، واتكلمنا عن فوائد كتيرة جدا له، يعني قلنا حاجات كتيرة عنه، لكن لا تزال فوائد الجلوكوفاج لا تنقطع. وهنا النهاردة بحث جديد وحاجة معلومات جديدة عن الجلوكوفاج تهم مرضى الكلى، يعني يا ريت الناس اللي عندهم مشاكل في الكلى يستمعوا الحلقة ديت للآخر. فهنكمل موضوع الجلوكوفاج واستخداماته لمرضى الكلى والاكتشاف الجديد ده بعد الفاصل، فابقوا معنا. اهلا بكم مرة تانية. الميتفورمين او الجلوكوفاج او السيدوفاج يعني دواء بيستخدم لمرضى السكر من النوع الثاني اللي هم السكر اللي بيجي للبالغين، وده بياخدوه مع ادوية سكر تانية، وله استخدامات كتيرة جدا، واكتشفوا ان هو يعني بيطول العمر وبيحسن وظائف الخلايا، وله تأثيرات كمان غير موضوع السكر، له تأثيرات ان هو مضاد لخلايا السرطان، ويعني مضاد للالتهابات، ويعني وانا كنت عامل حلقة كبيرة عنه، وبنصح جميع الناس يعني كل الناس باستخدام الجلوكوفاج ولو حتى بتركيز صغير، قرص واحد كل يوم، علشان الحفاظ على صحتهم وتجديد شبابهم وعمرهم. اكتشاف جديد في جامعة كوماموتو، أرجو أكون بنطق الاسم صح، جامعة كوماموتو اليابانية، لسه ناشرين بحث عن استخدام الجلوكوفاج لمرضى الكلى. جماعة اللي عندهم ضغطهم مرتفع دايما، بتلاقي الكلى تبوظ عندهم، او عندهم دايما اللي هو اليوريك اسيد اللي هو النقرس، مرض النقرس ده مع الزمن بيتعب الكلى وبوظ الكلى، فالكلى عندهم بتحصل فيها يعني انهيار وتدهور، تمام، ولا علاقة له بالسكر خالص، ما الناس دي يعني سكرها طبيعي جدا. فلقوا ان وطبعا قبل ما نخش يعني ليه لقوا ان الجلوكوفاج كويس، لقوا كانوا بيعالجوا الناس دي بيدوهم حاجات تهبط الضغط دايما، علاج يعني ايه، هو ده الحاجة الوحيدة الموجودة، مادة اسمها لوزارتان، وده عشان يخفض الضغط عندهم، عشان يقلل الحمل على الكلى والتعب اللي في الكلى يقل. بيسموا ده علاج يعني سيمتوماتيك، علاج اعراض، تمام، بيعالج انت الضغط عالي فبيبوظ، فاحنا بنقلل الضغط اللي رايح للكلى وهكذا. لكن الالتهابات اللي بتحصل في الكلى والبوظان اللي بيحصل في الكلى مفيش حاجه كانت بتعالجه، لغايه ما البحث بتاع جماعه هحطه لكم هنا، جماعه يعني مجموعه كبيره جدا من الباحثين في جامعه كوماموتو اثبتوا ان الجلوكوفاج او السيدوفاج، الجلوكوفاج مفيد جدا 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 للكلى، وبيحسن من وظائف الكلى للناس المرضى اللي عندهم تعب في الكلى بسبب الضغط مش بسبب السكر، تمام. وطبعا استخدموه معاهم مع الناس ديت، وجاب نتائج معاهم هايله جدا، ونشروا البحث ده في مجله اسمها ساينتفك ريبورتس، ودي فرع من مجله كبيره جدا اسمها نيتشر، يعني يعني ناس كتير تسمع عن المجله بتاعت نيتشر دي، ده فرع من مجله نيتشر اتنشر فيه البحث دوت، واحنا بننوه له وبنقول يا جماعه يا اخوانا الجلوكوفاج مش دواء للسكر، هو اكتشف في الاول انه دواء للسكر يعني، لكن هو بيعالج السكر مع انه بيعالج مع كل امراض الشيخوخه، يعني هو بيعالج الشيخوخه اللي من ضمنها امراض السكر، بيحسن وظائف القلب، بيحسن وظائف الاوعيه الدمويه، بيحسن وظائف المبايض، بيجدد الخلايا، بيساعد الكبد، كل يعني ما بيسيبش حته في الجسم الجلوكوفاج ده الا ما بيحسن وظيفتها. فرجاء حتى الناس العاديين اللي هم يعني من اول سن 30 35 سنه ابدا استعمله وخده، علشان ده يعني مفيد للصحه. انت ما انتاش عاوز انك انت تبقى عندك 50 سنه ومكحكح وتعبان، انت عاوز تفضل عايش طول عمرك الفتره اللي ربنا كاتبها لك تعيشها بصحه كويسه. فالجلوكوفاج من الحاجات اللي بتحسن الصحه وتحافظ على الشباب، تمام. فانصح الجميع ان ياخذوه، ما تستناش لما يجي لك سكر، لان السكر ده علامه الشيخوخه انك انت بدات تشيخ، فما تستناش لما الدنيا تبوظ وبعدين تبدا تقول انا بعالجها بايه، اخد ايه. انت لما تاخد جلوكوفاج
تاخر حدوث السكر ده عندك جدا. في ناس بيجي لها السكر على 30 سنه، وفي ناس بيجي لها على 40 سنه، وفي ناس بيجي لها على 50 سنه. اللي هيستعمل الجلوكوفاج يعني هيأخر له السكر 20 سنه على الاقل، على بال ما يجي له نفس المرض اللي كان ممكن يجي له قبل 20 سنه. يعني لو كان هيجي له سكر على 40 ممكن يجي له سكر على 60 وعلى 70، تمام. ولو كان يجي له السكر على 50 يجي له على 80. والله اعلم بقى الواحد هيعيش ولا لا. فممكن ما يجيلوش السكر خالص. كل ديت ابحاث. نرجو من الناس استخدام جرعات بسيطه من الجلوكوفاج، اللي هو قرص واحد في اليوم، جلوكوفاج او سيدوفاج، عشان ما نبقاش بنتكلم على شركه واحده. جلوكوفاج او سيدوفاج او اي حاجه فيها ماده فعاله اسمها ميتفورمين. يعني تاخده من الصيدليه الاسم ده، تاخد اي حاجه في اي بلد، ممكن يوجد باسم تاني مش مشكله، هي الماده الفعاله دي. وبيقولوا عليه دواء البشريه الاول، يعني افضل دواء للبشريه. والمنظمه اللي هي الاف دي اي بتاعت امريكا يعني تنوي ان هو التصريح له كدواء يعتبر انتي ايجينج، ولا علاقه له بالسكر. تصريح انه يؤخذ بس للشباب، للحفاظ على او لعلاج الشيخوخه. فده بحث جديد احنا بنحطه النهارده على موضوع استخدام جديد للجلوكوفاج في علاج امراض الكلى الغير الناشئه عن السكر خالص، الناس اللي ما عندهاش سكر، لاستخدامه في العلاج بتاعهم، مع ممكن يتاخد معاه بقى حاجه تهبط الضغط او لا. ده كلامنا النهارده عن الجلوكوفاج، وشكرا لكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.